مساء الخير، يوم جديد وحلقة جديدة بنبدأها مع حضراتكم. هنكون موجودين معاكم على الهواء لمدة ساعة بموضوع طبي جديد ولحد 17-11، وحلقتنا النهاردة خاصة بأمراض ومشاكل القلب، وبشكل خاص جدا عن جراحات ترقيع الشرايين التاجية. ايه هي الشرايين التاجية؟ ايه دور الشرايين التاجية جوه جسمنا؟ امتى بنلجأ لجراحات ترقيع الشرايين التاجية؟ ايه المشاكل بشكل عام اللي ممكن تحصل في الشرايين التاجية، وايه دورها الوظيفي؟ واسئلة كتير جدا هنسألها النهاردة لدكتور ايهاب عبد الرازق، استاذ جراحات القلب والصدر وجراحات الشريان الاورطي، كلية طب جامعة عين شمس. مساء الخير يا دكتور. مساء النور. نورت. اهلا وسهلا. دكتور، اولا ايه هي الشرايين التاجية وعددها؟ تمام. هو في البدايه طبعا انا احب اشكر اسره برنامج لايف كلينيك على الاستضافه الجميله دي، وانا سعيد جدا بوجودي معاكم النهارده في التلفزيون المصري. شكرا جزيلا. نورنا يا دكتور. تسلم. شكرا. يعني انا برضو احب ابدا وفي بالي قوي ان انا ادي نبذه سريعه عن التخصص، لان في ناس كتيره مش عارفه تخصص جراحه القلب والصدر بيشمل ايه بالظبط، وحتى بعض الاطباء في تخصصات اخرى ما بيبقوش على درايه كامله بتفاصيل التخصص. هو التخصص بيحوي جواه 3 تخصصات دقيقة، يشمل أو تشمل جراحة القلب والصدر، جراحة القلب للكبار، وجراحة القلب للأطفال أو جراحات العيوب الخلقية، وبرضه جراحات الرئة. احنا عندنا في جامعة عين شمس الاسم فيه 3 وحدات تكاد تكون منفصلة، ولكنهم كلهم تحت مظلة اسم جراحة القلب والصدر. النهارده انا طبعا التخصص دقيق لجراحة القلب للكبار، ويعتبر موضوع النهارده أهم موضوع من الجراحات اللي احنا بنجريها حتى كستاتستيكالي، يعني احصائيا كل يوم اكتر عمليه بنعملها هي عمليه ترقيع الشرايين التاجيه او جراحات اصلاح مشاكل الشرايين التاجيه. نحب نعرف المشاهدين ان الاول الشرايين التاجيه دي هي عباره عن نشبهها بانابيب بتطلع من الشريان الاورطي علشان تغذي عضله القلب، وهي اللي بتحمل الدم المؤكسد اللي هو بيغذي العضله دي عشان تقدر تقوم بوظيفتها، وهي ضخ الدم للجسم كله عبر الشريان الاورطي. في عندنا ربنا خالق زي نظامين من الانابيب دي، نظام ايمن ونظام ايسر، وبيطلع منهم شعيرات او فروع كتير بتتوصل ببعضيها. ولما بنبص لكل النظام الايمن والايسر دول وازاي بيتقابلوا حوالين القلب كله، بنكتشف ان هي النظامين دول بيغذوا كل العضله وكل او الاجزاء بتاعتها علشان تقدر تقوم بوظيفتها. طبعا المشاكل اللي بتحصل كانسدادات في الانابيب دي هي دي مرض تصلب الشرايين، وهو ده اللي بيبتدي المريض يعاني من مرض قصور الشرايين التاجيه بمجرد حدوث انسدادات في الشرايين دي. والانسدادات دي ممكن تحصل في مراحل مبكرة من العمر ولا دايما بتحصل في مراحل متقدمة؟ اغلب الظن المرضى بيبتدوا يشتكوا من قصور الشرايين التاجيه او يعني استفحال نقول مرض تصلب الشرايين وانسدادات الشرايين التاجيه في السن المتقدم، نتيجه ترسبات للكالسيوم في على جدار الشرايين دي، طبعا بنسب متفاوته في اماكن متفرقه، وده بيؤدي في الاخر للاعراض اللي بتظهر على المريض بعد كده. طيب الحقيقه انا بسال السؤال ده يا دكتور لانه اتقال لي مره في حلقه من الحلقات انه ممكن من سن مبكر جدا من الطفوله تبدا تظهر الانسدادات دي في الشرايين التاجيه. دي بتبقى حالات نادره. في بعض الاحوال بيبقى بعض المرضى مولودين بعيوب خلقيه في توزيعه الشرايين التاجيه اللي احنا لسه قايلينها، اللي هو النظام الايمن والنظام الايسر، بيبقى ساعات في بعض العيوب الخلقيه في خروج الشرايين دي من الشريان الاورطي، فالاناتومي بتاعها او مطرح ما هي ماشيه ممكن يسبب اعراض في سن مبكر جدا. وفي برضو بعض العيوب الخلقيه هي وجود زي ان الشريان الامامي الايسر ممكن يبقى موجود تحت العضله او بيبقى فوقيه جزء كبير من عضله الاذين الايسر، وده مع انقباضها بتؤدي الى ان الشريان ده يحصل فيه انسداد، ويبدا في سن الشباب يظهر اعراض وكأن الشريان ده مسدود بترسبات زي الناس الكبيره اللي بتظهر عندها في تقدم السن، ولكن بنلاقي شاب وجاي يشتكي بالاعراض دي. طبعا كل ده بيبان بعد كده بالفحوصات اللي بنجريها للعيانين. طيب دكتور خيره، برضو نتكلم على الدور الوظيفي للشرايين دي جوه القلب. اللي هي وظيفتها انها بتغذي اجزاء القلب المختلفه بالدم، وطبعا المطلوب ان الاستمراريه، طبعا ان يفضل على طول الشرايين دي في حاله عمل مستمر
واي انسداد ولو بنسب صغيره ممكن ياثر على وظيفه القلب دي. طبعا التاثير ده بيتراوح بقى من انه يعني يبدا باعراض ضيق، الم في الصدر، العيان يحس ان هو مش مرتاح، الى لا قدر الله لما بيتطور المرض ممكن يوصل لحدوث جلطات في القلب، وهو ان جزء من القلب ما بيوصلوش خالص كميه الدم اللي المفروض تروح له، وبيبتدي ان هو ما بيقومش بوظيفته في الانقباض، ولو ما حصلش اسعاف سريع للمريض ممكن يبدا هذا الجزء يتليف والفانكشن او وظيفه القلب ككل تبتدي تقل، ويبتدي لا قدر الله طبعا بعد تطور المرض عن كده ممكن العيان يعاني من فشل في عضله القلب. ده بعد قد ايه يبتدي يحصل التدهور ده؟ المفروض يعني لو محتاج فترة قد ايه يا دكتور عشان يحصل كده؟ والله دايما بنقول الساعات الذهبية بعد حدوث أعراض حقيقية بتاعة قصور شرايين تاجية أو جلطة في القلب، اللي هي أول 6 ساعات. أول 6 ساعات المفروض المريض على طول طالما حس بأعراض ألم شديد في الصدر، الألم ده ساعات بيبقى مسمع في الرقبة، في الفك، في الكتف الشمال، في أحوال كتيرة بيبقى بيصاحبه مجهود أو ضغط عصبي حصل للمريض. المريض المفروض ان هو بيتوجه على طول للاستقبال، اقرب استقبال للمستشفى، بيتعمل له فحوصات رسم قلب، بيتعمل له فحص انزيمات القلب، وفي خلال فتره 6 ساعات لو قدرنا ان احنا نشخص المريض بدقه ونتعامل مع الشريان المسدود ده، واغلب الظن التعامل المبدئي بيبقى في الحالات اللي هي الاكيوت او الحالات الحاده عن طريق زمايلنا بتوع دكاتره القلب الباطنيين، بيقوموا بفتح الشريان ده وممكن يركبوا دعامه. ساعتها بنقدر ان احنا نعيد الترويه بسرعه للعضله، فالعيان بيبقى تم انقاذه. طبعا لما ده ما بيحصلش او بيتاخر بتحصل بقى مضاعفات، منها طبعا ضعف عضله القلب، منها ارتجاع شديد في الصمام المترالي، بعد كده منها ان لا قدر الله طبعا ممكن يحصل وفاه. طيب احنا بنقول الشرايين التاجيه، فهي بالتالي عده شرايين مش شريان واحد. تمام. تقريبا قد ايه عددهم؟ هم زي ما قلنا في سيستم ايمن عباره عن شريان اساسي بيطلع منه بفروع، ونفس الكلام على الناحيه الشمال في عندنا الشريان الجذعي الايسر، وده بيبقى شريان كبير اساسي برضو بيطلع منه فرعين كبار، الشريان الامامي النازل والشريان الحلقي اللي هو بيلف بعد كده وبرضو بيتفرع لفروع تانية كتير. هم يعني يسمى في البدايه 2، لكن لما بيتفرعوا بتبقى بنقدر نقول ان في حدود 4 أو 5 شرايين مهمه هي اللي بتغذي العضله كلها، وهم دول اللي احنا بعد كده لما بيحصل ضيق والموضوع بيستدعي جراحه بنخش نعمل لهم ترقيع او كباري على الشرايين التاجيه دي، وهي دي الجراحه اللي احنا بنعملها كتير قوي الايام دي، وهي بقت هي تقريبا يعني تمثل نسبه كبيره قوي من الجراحات اللي بنعملها في جراحات القلب للكبار. طيب دكتور، ايه المشاكل التانية اللي ممكن تحصل في الشرايين التاجيه ونقدر نتكلم عليها في الحلقه النهارده؟ هي المشاكل الاساسيه والرئيسيه اللي بتحصل غير الانسدادات. يعني هي طبعا الانسداد دي الاساس، ودي اللي احنا بنتعامل معاها عن طريق الجراحه بتاعتنا اللي هي انشاء الوصلات عليها. غير كده في بعض حالات بنلاقي في الشرايين دي بتتمدد وبمعنى ان حجمها بيبقى كبير جدا، اكبر من الطبيعي، ودي ساعات بتبقى حصلت مع تقدم العمر او العيان بيبقى مولود بيها كده. التمدد للمفارقه يعني برضو مش زي ما احنا قد يعني نتخيل ان ده معناه ان الدم اكتر واصل فدي حاجه كويسه، لا، برضو تمدد الشريان بحجم اكبر من اللي ربنا خلقه ممكن يسبب ان سريان الدم فيه ما يبقاش ماشي بصوره منتظمه، وبالتالي ده يشجع على حدوث جلطات وما يخليش العضله برضو يحصل لها ارتواء كويس من الشرايين دي. طيب التمدد غير الانسداد يعني ده متهيألي عكسه، مشكله عكسيه. وده بيؤكد برضو الحقيقه ان اي ديفيشن او اي انحراف عن طبعا سبحان الله يعني الاناتومي او الخلق اللي ربنا خلقه لنا بالمقاسات اللي ربنا عمله لنا، اي انحراف سواء بالزياده او بالنقصان بيعمل مشاكل. بس طيب خلينا بقى يا دكتور نشرح للناس دلوقتي اللي بتتابعنا ومحتاجه تعرف الاعراض، لانه دايما انا بشوف انه ميزه البرامج الطبيه التوعيه والتنبيه،
يعني بالظبط. يعني تنبه الناس او تديلهم جرس انذار كده انه خلوا بالكم في تمام. مشكله ولازم تتشخصوا، مش تمام. العلاج. يعني تمام. دايما اقول هو البرامج الطبيه مش دورها العلاج لا. ولكن التنبيه بالظبط. والتوعيه. بالظبط. فعايزين نشرح للناس دلوقتي ايه الفرق ما بين الانسدادات اللي ممكن تحصل في الشرايين التاجيه وما بين اتساع الشرايين هو التاجيه. عموما احنا دايما بنقول للناس ان محدش عارف بالظبط سبب مرض تصلب الشرايين اللي هو يعتبر الاساس بتاع الباثولوجي او انسدادات الشرايين التاجيه. هو مرض طبعا تصلب الشرايين كمرض هو بيصيب الجسم كله، لان احنا جسمنا كله شرايين، اكتر حاجه بيبان فيها هو القلب وشرايين القلب، لكن احنا ما بنتوقع دايما ان ممكن يبقى في انسدادات في شرايين اخرى عند نفس المرضى دول، زي انسدادات في شرايين رقبتهم او شرايين الطرفيه في رجليهم، ولكن هي دايما بتبان في شرايين القلب. احنا دايما طب ايه مش ما نقدرش نقول ان في سبب وحيد نقدر نشاور عليه ونقول هو ده السبب، ولكن هي مجموعه عوامل المرضى او المشاهدين المفروض انهم يخلوا بالهم ان الحاجات دي ممكن هي اللي بتخليهم عرضه انهم يكونوا مرضى بعد كده للشرايين التاجيه. طيب قبل ما نقول الاسباب اللي ممكن تؤدي لده، خلينا نقول الاعراض يا دكتور عشان ننبه الناس. يعني اعراض الانسداد هل بتختلف عن اعراض لا، هي الاعراض واحده. الأعراض؟ هو هيبقى قصور في العضله، قصور يعني العضله. الشخص هيحس بايه؟ الشخص هيحس بالم في الصدر، في منتصف الصدر. طبعا في بعض الناس بتبقى متخيله ان الالم اللي في نص الصدر ده يعني برضو اعتقاد شائع ان القلب في الشمال خالص، مش في النص. ده هو تقريبا كان كلنا لغايه فتره فاكرين القلب في اخر كده. الصدر شمال خالص. لا، هو القلب في النص، في منتصف الصدر، ويمكن جزء منه زياده شويه موجود ناحيه الشمال، لكن هو اساسا ورا عظمه القص اللي هي في نص صدرنا. فالالم الشديد ساعات بنوصفه ان هو الم زي مغص او كرامب شديد او ستابنج او زي خنجر، طعنه في منتصف القلب، وبيكونوا بعد كده بيراديت او بيسمع في ممكن في الكتف الشمال زي ما قلنا، او في الرقبه، او في الفك، وساعات في فم المعده كمان. الاعراض دي كلها لازم تخلي المريض ما يمشيش عليها يعني او يفوتها، لان دي خصوصا لو تكررت وخصوصا لو استمرت لفتره طويله. لازم بننصح دايما المرضى انهم يتوجهوا بصفه عاجله، سواء حسب طبعا الاعراض. لو الاعراض قويه جدا جدا لازم يتوجه على طول لاستقبال اقرب مستشفى، لان زي ما قلنا في فتره ذهبيه التدخل بينقذ الحياه، وفتح الشريان ده بدري ممكن يعني ايه ينقذ حياه المريض. الحاجه الثانيه طبعا في اعراض اخرى بقى غير الالم، ممكن يبقى فيه نهجان، العيان بيحس ان هو مجهوده بقى اقل، كان بيطلع دورين او 3 ادوار دلوقتي بقى في نهجه جامده، وده بيبقى اكتر مع الانسدادات اللي هي مزمنه وادت الى ضعف في عضله القلب اكتر. فالعيان طب ايه يعني ايه انسداد مزمن؟ انسدادات مزمنه دي بيبقى حصل انسدادات لم يشعر بها المريض. ممكن يحصل انسدادات في بعض الشرايين ما بانتش للمريض ان هي جلطه او حدث قوي قوي ووجع مفاجئ قدر تطلب ان هو يروح بسرعه للمستشفى، فبيحصل زي انسداد بسيط، جلطه بسيطه بتحصل وتخلص، وممكن المريض ما يحسش بيها، بس هي بتسيب اثر في القلب اللي هو الضعف، ويتعايش معاها عادي، هو بيبتدي يحس متاخر ان هو بدا يجي له نهجان. وبنشوف عيانين كتير اول تعرفنا عليهم ان هو انا مش بشتكي في الم في صدري ولا عمري اشتكيت بالم في صدري، بس انا دلوقتي حاسس ان انا بنهج جامد، وحاسس ان رجليا بدات تورم، وحاسس ان انا نفسي ما بقاش كويس. فنعمل فحوصات نلاقي عنده انسدادات في شرايين القلب وهو ما كانش داري، وحصلت على مدار سنوات. اكتر ناس بنشوف فيهم الكلام ده مرضى السكر، لان السكر للاسف بيخلي الاحساس بحدوث الجلطات دي قليل خالص نتيجه تاثير مرض السكر على الاعصاب. فممكن تتكون الجلطه وهو ما يحسش وتبقى جلطه صغيره جدا فتعدي مجموعه جلطات وتعدي، والعيان ما حسش ان هو يقول انا عمري ما دخلت رعايه مركزه، انا عمري ما رحت مستشفى وحسيت بالاعراض اللي ولا باخد الدواء اللي بيتحط تحت اللسان او موسعات الشرايين التاجيه، ولا باخد بقى دواء قلب اصلا. وبيبقى الفيرست برزنتيشن بتاعه او اول ما بيجي لنا بيبقى اعراض ضعف عضله القلب نتيجه الجلطات المتكرره اللي حصلت. طيب خلينا ناخد اول تليفون معانا في الحلقه. استاذ محسن، الو. ايوه السلام عليكم. عليكم السلام، اتفضل. كل سنه وانتم طيبين يا رب. وحياتك طيب وبخير، اتفضل. البرنامج بتاعك عظيم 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 عظيم.
بشكر حضرتك جدا يا استاذ محسن. يا رب تخلوه مثلا ساعه ونص ولا ساعتين. كتير قوي يا استاذ محسن، هتستحملونا؟ الجواب عظيم. بشكرك. اتفضل طبعا. اهلا وسهلا. دكتور انا عملت قلب مفتوح مرتين. تمام. مره سنه 2011. تمام. وبعد 2011 وبعد كده للاسف الشديد بعد سنتين كان فشل يعني. وبعدين عملت 3 مرات وعملت للاسف الشديد فشل برضه. وبعدين دخلت عملت تعبت جدا وعملت قلب مفتوح سنه 2015. واللي عملوه الدكتور طارق حلمي صراحه يعني. والحمد لله انا كويس دلوقتي، مفيش مشاكل، بمشي كل يوم كل حاجه. وانا عندي سكر وضغط، وطبعا عندي 74 سنه. عندي 74 سنه دلوقتي. تمام. وعندي ضغط وسكر وجاذبه وزنيه وحاجات امراض كده يعني. وبعدين من 3 شهور تعبت. فرحت الدكتور بتاعي في القاهره فقال لي لا اعمل لي اشعه مقطعيه. وعملت اشعه مقطعيه لقيت فيه شريان بلاك خالص وشريانين، واحد كويس جدا وواحد نصه اوله كويس وفي الاخر مش كويس يعني ايه ماشي الحال يعني. فقال لي انت علاجك كده وهتمشي، بس انت اهم حاجه ان انت تمشي كل يوم نص ساعه كان يا بنتك تمشي يعني. بس انا بقى ساعتها كان جاتني كورونا من حوالي، اول ما جاتني كورونا جامد قبلها يعني الكلام ده، وتعبت جدا ودخلت العياده مرتين. دلوقتي حاليا بقى بعد ما جات لي الازمه ديت ومش ما باخدش هو دواء اللي بضغط، فانا دلوقتي حاليا بنهج كتير، بمشي كويس يعني بس ما عادش زي الاول، بس بنهج وبضطر باخد البكاكه بكميات كبيره لان كتير. ما اعرفش ده من ايه وده ايه اللي حصل، وهل هو ده رغم ان عضله القلب عندي 55. تمام. مش عارف هل ايه اللي حصل واللي ممكن اعمله، وهل مثلا العجال ده يعني من الرئه ولا بس انا ما لقيتش حاجه في الرئه، ولا من القلب ضعف اكثر من اللازم، وايه اللي انا اعمله دلوقتي حاليا؟ الف سلامه عليك الف يا سلامه استاذ عليك. محسن. انا هقول لحضرتك دلوقتي. متابعنا دكتور محتاج تساله اسئله؟ لا انا بشكرك فهمت هو قصده ايه. هو دلوقتي طبعا واضح انه عنده تاريخ طويل من مشاكل في الشرايين التاجيه، ودخل عمليتين، عمل جراحه قلب مفتوح. فطبعا وده اللي احنا كنا هنقوله يعني بصدد ان احنا نقوله ان دايما احنا بنلجا طبعا ما دام لجأنا للجراحه ودخل يعمل ترقيع شرايين تاجيه، يبقى ده معناه ان الانسدادات دي كانت مركبه وكانت موجوده في مش في شريان او 2، في عدد اكتر من الشرايين، فما كانش في فرصه للدعامات، فعمل قلب مفتوح ترقيع شرايين تاجيه. الاعراض اللي بيحكي عليها ممكن تكون ليها علاقه بانسدادات بتحصل بعد الجراحات. ممكن احنا طبعا بعد الوصلات دي ما بنعملها، وارد ان بعد فتره من الزمن يحصل انسدادات جديده في شرايين اخرى، فدي ممكن تعمل اعراض جديده. برضو بيبقى ساعتها الاولى هو ان المريض يعمل قسطره تشخيصيه ونعرف زي ما هو قال كده سواء عاديه او مقطعيه، وعلى اساسها نتعامل مع الشرايين المسدوده دي. ممكن يبقى فيه برضو مشاكل في الصمام المترالي، وده بتبقى مشاكل مصاحبه لمشاكل الشرايين التاجيه. وبرضو هو قال بياخد بخاخات، فدي معناها ان ممكن يكون عنده برضو سجل مرضي للرئه فيها بعض مثلا الاثمه او الضيق في البرونكاي او في الرئه، في القصبة او مش في الشعرات اللي هي طالعه من القصبة الهوائية وهكذا. فدي ممكن يكون محتاج ساعتها متابعة مع اطباء الصدرية هيحسنوا له الامور. فهي انا بنصحه ان هو طبعا التاريخ اللي قاله تاريخ مركب شويه، وكونه ان هو يتعب بعد جراحه قلب مفتوح، لان دايما احنا بنقول ترقيع الشرايين التاجيه من الحاجات اللي هي بتدي الشخص بيرتاح بعديها لفتره طويله، لان هي ما شاء الله المفروض ان هي بتدي فتره طويله 15 سنه مثلا بالظبط. ده واكتر من كده كمان. فهو محتاج يتفحص كويس، لان ممكن يكون محتاج اي تدخل سواء بقى للقلب او للرئه، بس في اغلب الظن ان شاء الله يعني مش هيحتاج جراحه تاني، هتبقى كلها تظبيط علاج دوائي لمشكله القلب او مشكله الرئه. بس هو قال ان عضله القلب 55%، هل ده رقم كويس بعد جراحتين من القلب المفتوح؟
تعد كويسه. طبعا احنا بنقيس العضله، دايما بنقول ان اقل من 30% عضله ضعيفه، من 30 ل 50% عضله متوسطه، فوق ال 50% او ال 45%، فوق ال 45% تعتبر عضله قويه. فاحنا 55% ده رقم مطمئن جدا، والعضله معناها انها ما فيهاش تليف، وان انها بتعمل بكفاءه، ولكن ممكن يبقى في اعراض نتيجه انسدادات برغم ان العضله قويه. فده لا يمنع ان احنا برضو نفحص تاني ونعمل تاني اشعاعات تاني ونطمن ان الدنيا بالنسبه للقلب تمام. ساعتها هيبقى التركيز اكتر على الرئه. وفي جميع الاحوال ما دام عملنا جراحه غالبا هيبقى التظبيط تظبيط دوائي، تظبيط علاج دوائي، وهيحس العيان بتحسن كبير بعدها. استاذ علي، الو. الو يا فندم. اتفضل يا استاذ علي. انا كنت عامل قلب مفتوح في 2011. ايوه. وطبعا دلوقتي انا عندي راجل سكر ومريض ضغط. حضرتك كام سنه يا استاذ علي؟ عندي 62 يا فندم. ربنا يديك الصحه، اتفضل. والحمد لله. بس ساعة ما بمشي كده ولا في حرقان بيقوم لي في صدري. عندي حرقان في صدري وساعة بنهج يعني. فأنا عاوز أطمئن من الدكتور. كان عامل لي العملية الدكتور أحمد حلمي في عين شمس جامعي. طيب دكتور، محتاج تسأله أسئلة؟ برضو أنا مش هقدر إن أنا أسأله، لأن لو هسأله أسئلة هتبقى يعني كتيرة جدا. بس هو مبدئيا برضو تاني الشكوى، لو العيان بعد جراحة القلب المفتوح بدأ يحس ان هو بدأت تجيله بعض اعراض هو شاكك ان هي ممكن تكون نتيجة ان الشرايين دي حصل فيها انسدادات اخرى او كده. زي ما قلنا، هي المفروض ان العمر الافتراضي بتاع الجراحة كبير جدا، فساعتها بنحاول ان احنا نستبعد ان سبب الالم ده يكون حاجة تانية غير القلب. يعني من الاول لو حسينا ان ممكن ان احنا محتاجين تاني نفحص الشرايين التاجية دي تاني، احسن فحص بيتعمل بعد جراحه القلب المفتوح بيبقى اشعه مقطعيه على الشرايين التاجيه. الاشعه المقطعيه بيبقى فيها صبغه، برضو بنحقن الشرايين دي بالصبغه، وبنطمن على الجراحه اللي اتعملت، وبنشوف لو في اي انسدادات اخرى حصلت بعد الجراحه، وده وارد ان يحصل انسدادات جديده بعد اجراء الجراحه. ساعتها بنتعامل معاها زي ما قلنا، سواء بعلاج دوائي، سواء بدعامات، او في احيان قليله بنلجا لجراحه قلب مفتوح اخرى، بس دي بتبقى نسبه اقل من المرضى. طيب احنا كتير جدا بنسمع عن جراحات القلب المفتوح ومدى نجاحها، ويعني مدى قدرتها على انقاذ حياه مرضى كتير، ولكن خلينا نشرح يا دكتور للناس دلوقتي اللي لسه مش عارفه معلومات كافيه عن جراحات القلب المفتوح. ايه هي جراحه القلب المفتوح وامتى بنلجا لها؟ تمام. وايه الاجراءات اللي بتتم فيها كمان، عشان ده مهم جدا. لفظ القلب المفتوح ده لفظ ساعات بيبقى مخيف لبعض المرضى. يعني كلمه انا ما يعني يقول لي بلاش قلب مفتوح يعني، بس هي طبعا وفي ناس فاهمه ان في قلب مفتوح وقلب مقفول، يبقى القلب المفتوح ده اللي بفتح صدري، ولو مقفول يبقى مش هيفتحوا صدري. ما عشان كده خلينا نشرح يعني هو مش الناس في الحته دي فيها كونفيوجن. هو قصه ان احنا بنقول ان انا هعمل قلب مفتوح، هو ببساطه هي جراحه القلب اللي احنا بنستخدم فيها مكنه او ماكينه القلب والرئه الصناعيين، وهي عباره عن طول فتره الجراحه. ودي بيبقى ليها حتى طبيب مخصوص بيها متولي امور المكنه دي طول ما احنا شغالين، اللي هو طبيب الارواء القلبي، ودول طبعا زملائنا دورهم مهم جدا في الجراحه. يعني سؤال، القلب وقت الجراحه بيتوقف بالظبط، وبنستعيد بقلب صناعي ورئه صناعيه. العضويين دول علشان اقدر اشتغل طبعا ده مش في كل الجراحات، في جزء كبير من الجراحات لازم بنوقف او بنستعيد بعمل القلب والرئه اثناء الجراحه واثناء ما احنا شغالين بماكينه القلب الصناعي دي. فهو ده اسمه قلب مفتوح. القلب المقفول او بالنسبه لترقيع الشرايين التاجيه ساعات بنسميه جراحه القلب النابض، وهي اننا ما بوقفش القلب ولا حاجه، وما بنستخدمش هذه المكنه، وبنقدر نعمل ترقيع للشرايين التاجيه اثناء حركه القلب. وده ما فيهوش اي خطوره؟ انا يعني ما فيهوش اي خطوره. انا يا دكتور مش دكتوره ولا حاجه، بس بقول لا، هم طريقتين ومدرستين في الشغل. أوه. يعني في ناس بتفضل ان هي تشتغل بالطريقه التقليديه، يعني او طريقه القلب المفتوح، او في ناس بتحب القلب ممكن يحصل انه يعني يحصل توقف مفاجئ للقلب اثناء الجراحه في بعض. ما احنا لما بنشتغل، لو احنا عندنا يعني قيمنا الحاله ولقينا انها مناسب ليها انها تعمل بطريقه القلب النابض، بنبقى داخلين وشغالين وعارفين ان في احتماليه ان احنا توقف القلب. طبعا ما هو احنا واخدين كل المحاذير طبعا عشان يبقى الامان
متواجد، وحتى اثناء ما احنا شغالين بطريقه القلب النابض بيبقى المكنه موجوده كستاند باي، والدكتور بتاعها موجود كستاند باي، لان نلحق احنا بقى؟ في حاجه اسمها ريت اوف كونفرجن، يعني في بعض نلحق يا المرضى دكتور؟ طبعا نلحق. كل الموضوع مدروس تماما، ولو حسينا في بعض المؤشرات اللي بتقول ان احنا لا هنحتاج ان احنا نستخدم الماكينه، على طول بنقلب الاستراتيجي بتاعتنا من القلب النابض للقلب المفتوح العادي. طب انا هسأل حضرتك ليه اصلا انا هقرر ان انا اعمل جراحة مع قلب نابض، لو انا اقدر يعني استعيد عن ده بجراحة يبقى فيها متأمن القلب عن طريق قلب صناعي شغال ورئة صناعية شغالة. بس بعد تليفون مدام سامية. تمام. مدام سامية، الو. السلام عليكم. عليكم السلام السلام، ورحمة الله. اتفضلي. ممكن اكلم الدكتور؟ طبعا. اتفضلي. انا مريض الضغط، تمام. وبعدين الضغط لما بيرتفع نبضات القلب بيقول لك بتوصل لحاجات 90. معلش تكرري الجمله دي. انا لما مريض الضغط، أيوة. لما الضغط ممكن بيبقى 160، بيقول لك نبض القلب حوالي 90. تمام. لما بطلع ادوار عليا زي 3 ادوار بحس بنهجان، لو مشيت مثلا لمده 200 متر بحس بنهجان، مع اني عملت سونار على القلب والكلى والكبد، يقول لا ده هي الحاله كويسه بتاعتهم وكل حاجه. فهل ده ممكن يبقى المرض صدري ام قلبي وتعبان او ايه يعني؟ تمام. بشكرك يا مدام سامية دكتور. تمام. هي شكوى النهجان شكوى عامه واسبابها كتير جدا جدا. لو هي عملت اول حاجه بنفكر فيها طبعا ان ممكن يكون القلب هو السبب، فبنعمل زي ما هي قالت سونار او موجات فوق صوتيه على القلب. لو هي طلعت سليمه ممكن نفكر، لان هي طبعا السن المتقدم مع وجود مرض السكر ممكن يكون في ضيق في الشرايين التاجيه، ودي حاجه برضو لازم بنفكر فيها بعد الفحص. لو لقيناها محتاجه هتعمل قسطره على الشرايين التاجيه علشان نشوف هل فيها ضيق ولا حاجه، وممكن ده يكون مسبب ليها مشاكل والنهجان. طبعا الفحوصات هتشمل برضو فحوصات الرئه بالكشف الاكلينيكي، لو لقيناها محتاجه تعمل وظائف تنفس او اشعاعات مقطعيه برضو دي بتتعمل، وعلى حسب ما الفحوصات هتبين ايه السبب بتاع النهجان ده هنتعامل معاه. طيب انا هرجع لسؤالي اللي سالته قبل التليفون، لانه هو جه على بالي وانا تمام. متخيله ان كتير من الناس دلوقتي عايز يسالوا وبدات تخاف. طيب لو انا داخل اعمل جراحه قلب مفتوح، تمام. هو ليه انا يعني او الدكتور ما يقررش ان هو القلب هيتوقف تماما واشتغل في القلب براحتي، واثناء توقف القلب انا مشغل مكنه القلب الصناعي والرئه الصناعيه، فبالتالي ده اكتر امان للمريض، ولا تفكيرنا احنا مش حقيقي؟ هو الاختيار هما تو استراتيجيز، وزي ما قلت لحضرتك هما يعتبروا مدرستين. لان لو في طريقه فيها كل المميزات وطريقه فيها كل العيوب باللوجيك كان زمان في طريقه مش موجوده دلوقتي. طب ايه مميزات المدرسه دي وايه مميزات المدرسه دي؟ هما يعني هي استخدام ماكينه القلب الصناعي زي ما قلت لحضرتك ممكن يديك اريحيه اكتر ان انت تتعامل مع كل الشرايين اللي فيها انسدادات وتعمل عدد اكبر من الوصلات، وان انت يعني ايه تبقى شغال باريحيه اكتر في الشغل بتاعنا. لكن ماكينه القلب الصناعي في حد ذاتها معروف ان انا ليها مخاطر، لان هي حاجه نون فيسيولوجيكال، مش هي دي سريان الدم احنا بيمشي في الماكينه دي لفتره الجراحه كلها، فممكن ده وطبعا بس طبعا مع التقدم العلمي دلوقتي المخاطر دي قليله جدا جدا، ولكنه ممكن يعمل مشاكل في الكلى في المخ وفوقان العيان، او ان هو ممكن العيان كمان يحتاج عدد اكياس دم بعد الجراحه اكتر. المشاكل دي لا يتجاوز نسبتها 1 أو 2%، ومع ذلك هي موجوده. ولكن ممكن نتجنبها لو احنا استخدمنا تقنيه القلب النابض، بتبقى الامور يعني ما عندناش الاريحيه زي ما انت حضرتك قلتي، ان احنا نشتغل براحتنا قوي. ممكن عدد الشرايين اللي احنا عايزين نتعامل معاها يكون اقل، ولكن ما استخدمناش مكنه القلب الصناعي في الناحيه الثانيه. الحقيقه يعني هم ايكويفالنت دلوقتي، وحتى في الابحاث والدراسات متساويين، وبتخضع لاكتر
التدريب اللي خده الجراح، هو مرتاح يشتغل صحيح. كده اكتر ولا كده اكتر، لان فشلت الابحاث قوي انها ترجح كفه اه نوع عن نوع، او تقول ان النوع ده احسن بكتير من ده، فنقوم كل الجراحين يمشوا في السكه دي. فبالتالي هي متروكه لاختيار متروكه الجراح. للاختيار. وانا يعني لو انا هقول انا ارجح ان حضرتك شكلك بترجح القلب النابض. لا مش قصدي والله، لكن هي احنا بنقيم حاله بحاله، في حالات بنحس فعلا ان هي هيبقى انسب لها تمشي في السكه كنت دي. هتقول انا برجح هي لا، ما انا برجح ان احنا ما نبقاش كله كده او كله كده. يعني ممكن ان احنا نختار نقول الحالة. نختار الحالات، بعض الحالات بتستدعي ان يبقى الامن لها انها تمشي في السكه دي او صحيح. السكه دي. صحيح، هو ده الامن فعلا. اختيار نوع الجراحه نوع الجراحه على حسب للحاله كل حاله صحيح. بتبقى مختلفه صحيح. عن استاذ عبد الله. الو السلام عليكم. عليكم اتفضل. السلام، اتفضل. يا دكتور انا عندي قلبي بيرفرف على طول، وكل ما بعمل ECG اللي هو العادي او بالمجهود بيطلع كويس، لكن انا عملت اخر مره من 3-4 شهور اللي هو سونار على القلب، طلع ارتخاء بسيط في الصمام المترالي. تمام. وهبوط انبساطي في عضله القلب. بس انا دايما عندي نهجان حتى لو انا نايم على السرير، وفي يوم بدا النهجان والدوخه بسيطه، وفي يوم ما بقدرش بدايك، ما اقدرش اقوم من على السرير. كم سنه حضرتك؟ انا داخل على 60. داخل على 60. تمام. عملت كل الحاجات دي، ارتخاء بسيط في الصمام المترالي، هبوط انبساطي في عضله القلب، وبحافظ على دقات قلبي، باخد الاسم العلمي ايفابريدين 7.5 كل 12 ساعه. طيب ما بتتعداش 62 65. لكن برضه مع العلاج برضه بتجيني نوبات يوم ويوم. تمام. انا هجاوب حضرتك. هي موضوع الرفرفه من المواضيع اللي مشكورك يا استاذ عبد الله. ليك اسئله ثانيه؟ انا هجاوبك. رفرفه ودوخه ونهجان. هجاوبك. هو موضوع الرفرفه موضوع يعني شائع، وناس كتيره قوي اكتر حاجه بتضايقها يقول لك لا انا ما بيجيليش الم في صدري ولا بيجيلي ضيقه نفس، انا مشكلتي بتجيلي رفرفه، والرفرفه ساعات وانا ماشي في امان الله بالنهار كده، او وانا قاعد وانا نايم كمان بالليل، اول ما احط دماغي على المخده الاقي رفرفه سريعه. طبعا دي ممكن ما نقدرش نلقطها زي ما بيقولوا او نقفشها برسم القلب العادي، لان هي ساعات بتحصل بطريقه متقطعه مش موجوده طول الوقت، بتحصل له كاتاكس. يعني احنا اثناء يعني ما احنا بنعمل رسم قلب بيطلع النبضات سليمه، لان هي ما عندوش وممكن يطلع من باب المستشفى تجيله الاتاك دي. فهي القصه عشان كده في فحص اسمه هولتر او 24 ساعه بنحاول ان احنا بيركب جهاز ونفرغ رسم القلب على مدار 24 ساعه. المهم ان حتى لو حصل ان احنا ظبطنا فيه مشاكل، القصه ما بتخرجش عن شويه اسباب. في اسباب بسيطه بديهيه، الانيميا تعمل كده، يعني العيان لازم يعمل صوره دم كامله نشوف هل عنده انيميا ولا لا. المشاكل في الغده الدرقيه تعمل كده، التناول المفرط للقهوه والمكيفات يعمل الكلام ده. الموضوع اللي هو اكتشفه برضه في الايكو، القلق والتوتر. القلق والتوتر طبعا، والحياه الهيكتيك اللي احنا فيها والكرونيك ستريس اللي هو قالوا الارتخاء اللي في الصمام المترالي قد يكون سبب في المشكله دي. فكل ده لازم يتبص عليه. وطبعا في اخيرا ساعات بيبقى في ضفيرات او شويه مشاكل في الشبكه العصبيه بتاعه القلب، ودي ساعتها كهربيه القلب. وزمايلنا ساعتها الاستشاريين بتوع كهرباء القلب بيتعاملوا معاها بالكي او ببعض التدخلات بيصلحوا المشاكل دي. وطبعا في العلاج الدوائي بعد كده برضو بيبقى موجود للقصه دي. فهو محتاج يعمل شويه فحوصات، اعتقد ان هو لسه مش عامل ما عملش هولتر، ممكن يكون ما عملش فحوصات الدم اللي احنا طالبينها دي، وعلى اساسها بنحدد العلاج بتاعه ان شاء الله. استاذ عادل. الو. ايوه الو، السلام عليكم. اتفضل. عليكم السلام. معلش يا دكتور، انا مركب في السريان الامامي دعامتين من يعني الشريان كله مظبوط عليه كفر. تمام. وده حصل انسداد في الدعامه. تمام. فهو قال لي الدكتور بقى ده ممكن تعمل قلب مفتوح، بس لازم يتسلق بقى ايه الدعامه وكده. صحيح. فدي وضعها ايه؟ هل بقى صحيح يعني ينفع؟ هو هجاوبك. هي دي احدى المعضلات شويه اللي بنقابلها. دول العيانين بيبقوا برضه ايه، مش بخوفك ولا حاجه، ولكنها بتبقى معضله شويه، لان احنا طبعا عندنا دايما لما بيحصل ضيق في الشرايين التاجيه، الضيق بيبقى بروكسيمال او بيبقى في البدايه، فبيتم التعامل معاه بالدعامات بواسطه زملائنا بتوع القلب. ولكن لما الضيق بيتكرر بعد كده وبيبقى طرفي وتحت في مجرى الشريان ديستالي يعني، فبيبتدي هو
طبيب القلب يبتدي يزود في الدعامات. زي ما هو قال دلوقتي الكفر ده يعني حصل زي تكبيس للشريان كله بعدد من الدعامات، 3 4 دعامات لحد اخره خالص. طبعا دي لما بيحصل انسداد بقى بعد كده في الدعامه دي بتبقى مشكله شويه، لانها بتخلي فرصه الجراحه او فرصه شغلنا احنا، لان احنا اللي احنا بنعمله هو وصله او كوبري فوق السدد او فوق الدعامه المسدوده دي علشان نعمل ترويه. يعني هي ممكن الدعامه نفسها تتسد؟ الدعامه بتتسد، بس هي الدعامه لو اتسدت مش مشكله لو هي محطوطه بدري في الشريان. لكن لو هي دعامه طويله جدا او في كذا عدد من الدعامات جبس الشريان كله او ملى الشريان كله وحصل بعد كده سدد، انا مش دي بتقلل من فرصه العيان ان هو يعمل قلب مفتوح او ترقيع للشرايين التاجيه. ولو ما بنعملها بتبقى يعني بتحتاج بتبقى مركبه اكتر، بتبقى جراحه مركبه اكتر، لان التعامل مع الدعامات دي ان انا اعمل ترقيع للشرايين التاجيه وهي في جواها دعامات مسدوده في طرفيا قوي كده بتبقى يعني اصعب وفيها خطوره اكبر شويه، ولكنها بنعملها. فطبعا انا انصحه برضو زي ما هو قال هيحتاج طبعا قسطره جديده، وهنحتاج ان احنا نحط له خطه بقى لجراحه جديده، ان احنا نعمل له اعاده ترويه لعضله القلب اللي هي عمليه ترقيع الشرايين التاجيه اللي بنعملها. بس طبعا لو هي الدعامه مسدوده ومأثره عليه هيحتاج يعملها حتى لو فيها نسبه خطوره اعلى بسيط من العيانين العاديين اللي ما عندهمش قصه الكفر اللي هو اتكلم عليه ده. طيب دكتور، ايه اللي يخلي المريض يلجأ لاجراء جراحه القلب المفتوح دي اكتر من مره؟ يعني التليفون اللي جالنا في الاول انا استغربت جدا ان هو قال عملها في 2011 تمام وما كانتش ناجحه ولجأ مره ثانيه لجراحه القلب المفتوح في 2015. يعني دي مش من الجراحات هي دلوقتي طبعا اكيد بقت من الجراحات مش عايزه اقول سهله، لانه اي حاجه اي جراحه في القلب اكيد ما هياش حاجه سهله، شائعه اكتر ولكن شائعه بالظبط وتقليديه وخطورتها قلت كتير عن زمان. لازم نقول ان صحيح. من 10 سنين او من 20 سنه كمان الدنيا كانت مختلفه عن دلوقتي خالص. احنا الجراحه فعلا اتحسن الشغل بتاعها في جميع النواحي، كزمن جراحه وك اوتكم واستجابه مرضى للعمليه. ويعني احنا يعني الحمد لله في مصر كمان بنعملها بنفس الكفاءه وبنفس كل نسب النجاح زي بره بالظبط. هايل. طيب بس ايه اللي يخلي الشخص او المريض يلجأ لجراحتين من القلب المفتوح؟ ودي مش حاجه يعني اغلب الظن بيبقى فيه مشاكل مختلفه. يعني هو العيان بيبقى مثلا عمل الجراحه الاولانيه علشان ترقيع الشرايين التاجيه او لاستبدال صمام من الصمامات، وبعد كده حصل له مشكله في الشرايين التاجيه فداخل يصلح مشكله اخرى يعني حصلت بعد العمليه الاولانيه. يعني هي ما كانش المشكله ما كانتش ظاهره في العلاج، مشاكل ثانيه ممكن حصلت بعد الجراحه الاولى. بالظبط. يعني هو كان عامل مثلا جراحه للصمامات وبعد كده حصل دخل عشان ترقيع الشرايين التاجيه والعكس. صحيح. لكن بالنسبه للشرايين التاجيه بالذات المفروض ان يعني أو في معظم الاحوال لما بنعمل الجراحه بتاعتنا نتائجها بتبقى ممتازه جدا جدا، والعيان بتديله حمايه ووقايه من حدوث جلطات او انسدادات مدى الحياه. يعني حتى دايما بنطمن المريض بنقول له لو حصل لك حاجه بعد كده مش هتبقى من القلب بقى خلاص. فمعظم يعني نطمن فعلا هي. وعشان كده هي جراحه ايفولفينج وجراحه بقت منتشره اكتر جدا جدا، ومرضى كتير بقت يعني بتستفيد منها، وبنعملها بنسب نجاح عاليه جدا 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 وامنه. وعوده المريض كمان للعمل بعد الجراحه بقت سريعه جدا. يعني العيان ممكن فتره التعافي تقل دلوقتي، يعني بيخرج من المستشفى ممكن ثالث يوم او رابع يوم بعد العمليه، وفتره النقاهه كلها لا تزيد عن شهر. بعديها بيعود المريض لكامل نشاطه، يسوق عربيته، عايز يركب طياره، يسافر، ممكن يمارس رياضه ولا يمارس رياضه طبعا. كل حاجه بالتدريج، ولكن ممكن شويه تمارين شويه حاجات. طبعا احنا عندنا جزء من الجراحات بنجريه كمان بطريقه التدخل المحدود او بالمنظار، ودي ما بنحتاجش فيها نعمل فتح لعظمه القص، وده بيسرع اكتر من التعافي. بس ده برضو زي ما قلنا قبل كده، زي ما اتكلمنا في قصه الفرق بين القلب المفتوح والقلب النابض، ده برضو بيبقى تيلورد او كاستمايزد، يعني متفصل لبعض المرضى اللي مناسب ليهم هذا التدخل. اللي هو ساعات بيبقى عيان محتاج شريان واحد او شريانين، ممكن نعملها بطريقه بفتح صغير
في الجانب الايسر من الصدر، من غير ما نحتاج نفتح عظمه القص، بس دي برضو في حالات محدوده. طيب دكتور، دلوقتي ممكن لما شرحنا الفرق ما بين جراحة القلب المفتوح عن طريق القلب النابض أو عن طريق الأجهزة اللي بتشتغل بتعوض يعني نبض القلب والرئة، فممكن حد دلوقتي يجي يقول لحضرتك ايه، انا هعمل قلب مفتوح بس انا اخترت، لاني سمعت حضرتك وانت بتتكلم وعرفت المزايا، وانا اخترت الجراحة اللي هيبقى فيها قلبي نابض. حلو، خلاص جميل. هل مسموح له ان هو يختار؟ لازم طبعا مسموح له يختار. طبعا. هو دي ثقافه مهمه جدا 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 جدا، اسمها الانفورمد كونسنت. هو لازم الجراحات، وده كلام برضو احنا يعني لما خدنا تدريبنا جزء كبير مننا حتى في جامعه عين شمس، كان تدريبه لسنوات طويله في الخارج، وجبنا يعني الثقافه دي بقى والخبرات اللي اتعلمناها دي وجبناها مصر بقى عندنا وطبقناها، والاجيال اللي بعدينا كلها بنحاول ان احنا نديهم الخبرات دي. مهم جدا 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 مناقشه تفاصيل العمليه مع المريض بالتفصيل، ولازم يبقى هو ليه ساي، ولازم بعد لما انا بشرح له مميزات وعيوب كل شيء هو لازم يبقى ليه ساي وبيختار الطريقه المناسبه. ولو وصلنا لمرحله اكستريم زي ما حضرتك بتقولي، ان انا مثلا هو اختار حاجه انا حاسس ان هو مليون في المية مش هستفيد منها، ممكن يتعرض بقى على حد زميل اخر، او يعني لان لازم نوصل في الاخر لتوافق بين رايي ورأي العين. العين لازم يقتنع في الاخر بان ده هيبقى الانسب ليه. بس طبعا لازم العيان ليه الحق ان هو يختار، ولازم اشرح له بالتفصيل الرحله كلها بتاعت الجراحه، من اول ما انا شخصته لحد ما هيخش المستشفى، لحد اللي هيحصل بعد ما يخرج من الرعايه المركزه، الايام اللي هيقعدها في المستشفى، وفتره النقاهه وخطه كل الحاجات دي من حقه ان هو يعرفها طبعا. ولكن اختيار نوع الجراحه هو بعد كمان الشرح، بعد ما اشرح له هو كمان ليه حق ان هو يقرر. لا بعد طبعا، ولو انا لانه هو حياتك اللي ادرى بالحاله مش المريض. ما هو انا بيبقى نصيحه، لكن لو هو بتبقى نصيحه، ولكن في الاخر القرار بيبقى متروك ليه هو. وللامانه هو في معظم الاحوال المرضى بيبقوا يعني بيحس ان هو بيثق في ما دام هو جه للجراح وهو بيثق فيه، وبعد لما بتشرح له المزايا والعيوب وكل شيء غالبا بيبقى الاختيار ان يعني اعمل لي انسب حاجه ليا او اكتر حاجه هتبقى امان صحيح وهتديني نتيجه ممتازه. ولكن هو لازم يتشرح له، لازم يتشرح له، ويشارك في القرار، لازم يشترك في القرار. في الاغلب هيبقى رايح زي ما حضرتك بتقول، انا مش ممكن اقرر اعمل جراحه عند طبيب بعينه باسم معين، وفي الاخر انا مش مقتنع بالراي اللي هو بيطرحه عليا، اكيد لا. بالظبط صحيح. لا لازم يتم الانفورمد كونسنت ده، ودي بتبقى مره او مرتين قبل سواء في العيادات اللي في المستشفى او عيادات الجراح بره، بيناقش معاه كل حالته، والمريض لازم حتى ساعات المريض يقول طب انا هاخد راي تاني او محتاج وقت افكر. هو محتاج وقت يفكر، لان ساعات المعلومات بتستشير شخص اخر، او هو فعلا ساعات المعلومات بتبقى كتير عليه في اول زياره، بيفاجئ عايز يستوعبها، عايز وقت يستوعبها، فبياخد وقته خالص ياخد قراره، وساعتها بيبقى قرار بقى احنا خلاص بنحط خطه وبننفذها. طيب خلينا نرجع مره ثانيه يا دكتور لموضوع حلقتنا النهارده، هو ترقيع الشرايين التاجيه. الكلمه بالنسبه لنا كناس مش اطباء لا يعني تخض شويه. يعني ايه حياتك هتدخل تعمل لي ترقيع للشرايين التاجيه؟ والترقيع ده هيتم ازاي؟ هقول لحضرتك. هي ببساطه المريض ساعات بيبقى جاي متخوف زي ما قلنا، بس اعتقد ان ما شاء الله الثقافه دلوقتي زادت، والناس بقت بتخش اونلاين وبتستقي المعلومات. فانا مبسوط ان الناس بقت غير زمان، يعني الناس بقت تيجي للعياده دلوقتي بقت عارفه يعني ايه ترقيع شرايين تاجيه، وعارفه ان دي جراحه بقت امنه دلوقتي ومفيده جدا جدا. دلوقتي العيان انا لما بنشوفه في العياده بيقول طب ليه ماليش دعامات مثلا، فبنقول له احنا في ابحاث بتتعمل، واحنا بنقول ان انت احسن لك الشرايين التاجيه علشان انت مثلا مريض عندك عضله القلب ضعيفه، عندك الضيق مركب في شرايين كتير، انت مريض سكر. الابحاث اثبتت ان النوع ده، او عندك انسداد مثلا في الشريان الرئيسي او الجذع الايسر، الشريان الرئيسي الايسر، الابحاث بتقول ان الناس دي
بتستفيد اكتر بكتير من جراحه الشرايين التاجيه عن الدعامات. مش معنى كده انها مستحيله، ممكن تعمل دعامات ولكن عمرها هيبقى قصير وهتلجأ في الاخر للجراحه. فاذا لو المصير المحتوم هو الجراحه يبقى احنا نبدا بالجراحه. فالعيان بيبتدي يستوعب ان هو دي افضل حل ليه. بعد كده بنبتدي نشرح له بقى ان احنا الجراحه دي دلوقتي امنه، وزي ما قلنا ليها طريقتين ممكن او مدرستين بنشتغل بيهم. ببساطه احنا بناخد وصلات من المريض نفسه، ما بيبقاش في حاجه من بره بتيجي. يعني هو اكتر شريان بنستخدمه حاجه اسمها الشريان الثديي الايسر، وده شريان ربنا خلقه لنا بيمشي ورا عظمه القص. هما في اتنين، واحد ايمن واحد ايسر، احنا بنستخدم الايسر في اغلب الاحوال. وساعات بناخد كمان اورده من الساق بتاعه المريض، وكل طبعا بنطمنه ان كل الفتحات اللي بنفتحها دي بتتقفل بطريقه تجميليه. وهي دي الوصلات او الكباري اللي احنا بننشئها في الجراحه. بتبقى عامله بالظبط زي كلمه كوبري فوق السدد، ولو نتخيل انبوبه مسدوده في نصها، فانا باخد من الجزء السالك عن طريق كوبري كده، والمنزل بتاعه بيبقى بعد السدد. فحسب ما المريض بيحتاج، فيه عيان بيحتاج وصله واحده، وصلتين او ثلاثه او اربعه، يعني دايما ده الرينج بتاع الوصلات اللي العيان بيحتاجه. وزي ما شرحنا فتره التعافي بتبقى بنطمنه ان فتره التعافي بتبقى بسيطه، وزمن الجراحه نفسه كمان قل جدا. هنتكلم على كل الحاجات دي يا دكتور، بس بعد تليفون استاذ اشرف. السلام عليكم. عليكم السلام، اتفضل. حضرتك كنت عايز اسال الدكتور على حاجه. اتفضل. طبعا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. اتفضل يا استاذ اشرف. ازيك يا دكتور، عامل ايه؟ اهلا وسهلا. بقول لحضرتك انا عندي ذبذبه اذنيه في القلب. تمام. بقى لها اكتر من 18 سنه كده. تمام. جت في مره جامده في القصر الفرنساوي، رحت عملوا لي صدمات كهربائيه. تمم. فرجعوا لي ضربات القلب تاني، فماشي على علاج بقالي 18 سنه. تمام. فدلوقتي بتجيلي بقى ايه؟ وعملت كل الفحوصات كلها. ما تلاقيش حاجه في القلب. بعد كده بتجيلي بقى الذبذبه. دلوقتي ضربه تقع كده، يعني زي ما ضربه تسقط كده، وبعد كده تجيلي تاني الضربات ايه عاليه شويه، وبعد كده تجيلي مظبوطه، والضغط بتاعي بقى يعلى شويه ويوطى شويه. تمام. انا هجاوب حضرتك دلوقتي. بشكرك يا استاذ اشرف. دايما الذبذبه الاذينيه قد تحدث لوحدها بدون مشاكل اخرى في القلب. يعني هو العيان بس بيبقى دي شكوته الوحيده، او بتبقى مصاحبه لمشاكل اخرى في القلب. بمعنى ان ممكن عيان يكون عنده ضيق شديد في الصمام المترالي او ارتجاع في الصمام المترالي مصاحب ليه ذبذبه اذينيه، وده اكتر كومباينيشن بيحصل. يعني ممكن ان احنا نتعامل جراحيا مع الذبذبه الاذينيه دي لو احنا كده كده داخلين جراحه قلب لاستبدال الصمام المترالي. فبالمره ممكن نعمل ان احنا نحاول نعمل حاجه اسمها كي جراحي، وده بيعالج الذبذبه الاذينيه. الحل الاخر لو العيان اصلا مش صماماته سليمه زي ما هو قال، وهو غالبا مشكلته الوحيده بس في الذبذبه دي، بيحتاج تدخل بقى من زملائنا اللي هم دكاتره الالكتروفيسيولوجي او كهرباء القلب. ده تخصص منفصل جوه قسم القلب برضو، بيبقوا مختص بالنوع ده من الحالات، سواء العلاج بقى بيبقى دوائي او بيخش عندهم اللاب بيعملوا له كي، وساعات بيبقى فيه احتياج لتركيب منظمات للقلب. كل ده بيبقى تخصص الالكتروفيسيولوجي او كهرباء القلب. لكن احنا لو التعامل الجراحي بيبقى لو هو كده كده ليه جراحه وهنتعامل مع صمامات او شرايين تاجيه. طيب دكتور، كلمنا شويه عن فتره النقاهه ما بعد اجراء جراحات ترقيع الشرايين التاجيه. تمام. هي فتره النقاهه بتبدا بعد ما المريض يخرج من المستشفى. بنديله شويه تعليمات يتبعها علشان نحاول ان احنا طبعا نتفادى حدوث اي مضاعفات بعد اجراء الجراحه. الرينج الوقت اللي بيقعده المريض في البيت اسبوعين قبل ما بنشوفه في الزياره الاولانيه في العياده، بنقول له خلال الاسبوعين دول هيلتزم ببعض العلاجات. وطبعا طبعا طبعا هنأكد عليه ان هو لو مريض قلب ضغط او سكر، وده جزء كبير من العيانين بيبقوا كده، لازم ان هو يتابع ضغطه وسكره كويس جدا، ويلتزم بادويه القلب اللي بنكتبها له زائد ادويه الضغط والسكر. لو هو مريض برضو عنده حساسيه في الصدر
لازم بيتابع القصه دي مع الاستشاري بتاعها. فاي مشكله اخرى موجوده غير مشكله القلب لازم برضو ياخد لها الادويه بتاعتها الى جانب الادويه اللي احنا بنكتبها له. طبعا العيان المفروض ان هو ما يستخدمش ايديه بصوره قويه قوي علشان يحافظ على التئام عظمه القص بتاعته بصوره سليمه. وبنشجعه على الحركه انه ما يفضلش نايم في سريره طول الوقت. عشان نعمل الجراحه دي احنا بنقص بيتم شق عظمه القص لعظمه الصدر، وبيتم اعاده خياطتها تاني بطريقه العظمه احنا مش عايزين بس العيانين ساعات بيخافوا من التفاصيل دي. لا بس بيبقوا عايزين يفهموا يا دكتور، بيبقوا عايزين يعرفوا، لانه طيب هو بيتم يعني فتحها بطريقه بمنشار جراحي كده، وبعد كده بيتم خياطتها بس تاني. هل العظم، خلينا نسال يا دكتور زي ما الناس بتسال كده، هل العظم بيتخيط؟ بيتخيط زي بواير ستانلس ستيل. طيب. وهي هل بيبقى فيه بعد كده مثلا بتلتئم تماما؟ بتلتئم والعظم ده بيكسي فوق الستانلس ستيل ده، يعني ما بنخشش نشيله الا في بعض الحالات النادره يعني. لكن هو المفروض العظم الستانلس اللي ممكن يخلينا نشيله لو حصل عليه التهاب. لو حصل التهاب ساعتها بنحتاج ان احنا نشيله، لكن في معظم الاحوال العظم بيكسي فوق الستانلس ستيل ده وبيحصل التئام كامل. هي عظمه من العظم اللي بيلحم ببطء شويه، عشان كده البريكوشنز او المحاذير اللي بنقولها للمريض في الفتره دي مهمه. ان انت حاسس بألم بقى يا دكتور؟ مش قوي هو بياخد مسكنات بس. الألم بيبقى محدود بتاع عظمه لكن القص. مثلا مش مطلوب منه انه يمارس رياضه لا مثلا عنيفه؟ لا اكيد لا عنيفه لا طبعا. لكن بنشجعه على الحركه، يتحرك ويتريض ويتمشى، ما يخافش يعني. ما يشيلش حاجه تقيله يعني وما يخشش في اي رياضه فيها التحام. طبعا ده علشان نضمن ان العظمه دي تلحم بشكل سليم. بيبقى لابس شده صدريه، وطبعا اخواننا المدخنين بنقول لهم ما يدخنوش، مهم جدا. ده اكيد ده مهم جدا يعني. معقوله في عيانين بيعودوا للتدخين، ودي مشكله كبيره جدا جدا احنا بتحصل، لان هو التدخين احد مسببات المرض. فاحنا العيان بنقول له انت بقى ايه لايف ستايل موديفيكيشن. انت المفروض ان انت خلاص عملنا جراحه، مش بس بناخد ادويه وخلاص. الموضوع بيحتاج منك ان انت تغير عادات طبعا اكيد حياتيه كتير علشان تحافظ على اللونجيفيتي والعمر الافتراضي للجراحه والوصلات اللي احنا عملناها. طب احنا خلاص يا دكتور بنختم الحلقه دي. ايه اللي احنا ما قلناهوش في الحلقه دي وحضرتك تتمنى تقوله النهارده للناس اللي بتتابعنا؟ انا احب اخلي بس او انوه ان الناس اللي تبقى عارفه ان في مشاكل ممكن هي اللي تخليهم عرضه لحدوث الانسدادات دي. المرضى اللي عندهم ضغط وسكر، كل ما قدرنا ان احنا نتابعهم كويس ونظبط الضغط والسكر كويس، كل ما حمينا القلب من حدوث المشاكل دي. المرضى او المشاهدين اللي بيدخنوا، يعني طبعا التدخين ثبت ان هو اكيد احد مسببات القصه دي. الاكل الغير صحي، نحاول نمارس رياضه شويه. طبعا السمنه من الحاجات اللي بتخلي العيان عرضه اكتر انه يجيله مشاكل الشرايين التاجيه، فالابتعاد عن السمنه وعلاجها. كل الحاجات دي مهمه جدا. طبعا ممارسه الرياضه طبعا من الاشياء، والبعد عن التوتر، ودي حاجه صعبه شويه في ظل في ظل اللايف ستايل اللي احنا عايشينها. بس على قد ما نقدر نتحكم فيها دي، على قد ما نقدر نتلافى المواقف اللي بيبقى فيها ستريس جامد وتوتر جامد. استاذ دكتور ايهاب عبد الرازق، استاذ جراحات القلب والصدر وجراحات الشريان الاورطي، كليه طب جامعه عين شمس. انا بشكر حضرتك جدا. شكرا جزيلا. شكرا. بشكر حضراتكم على المتابعه، وبتمنى لكم دايما دوام الصحه والعافيه، واشوفكم بكره على الف خير في حلقه جديده.